محمد MC Studio Production. قلت لك رح يجي بدالك، قلت لك رح يجي مين ياخذ مكانك، ضحكتي وما صدقتي، رحتي فورا وحذرتي. وين وعودك؟ سامع؟ قلت لك رح يجي بدالك، قلت لك رح يجي مين ياخذ مكانك، ضحكتي وما صدقتي، رحتي فورا وحذرتي. بعرفك بتحب التسلاية فمسميكي عندي الكذابة، اوعي كنت تفكرك خسرتيني، انت اللي خسرتيني. وين جاية بكل بساطة وبكل عين جاية بدك تعتذري، لك فشرتي علي ما غبرتي، بنت مثلك ما بتسوى قشرة بصلة، بدك يعني اركض وراكي وتنغصتك. حلم ابليس بالجنة، يا ما وعدتني تكون سر ضحكتي، يا ما قالت لي انت سر فرحتي، طيب ليش تركتيني ورحتي؟ يعني هيك وفيتي بوعودك، يعني متعودي على الخيانة، يعني فرحانك انك بعتي حبنا، يعني فرحانة انه نحنا عن بعض افترقنا. لك يا أحقر بنت شفتها بحياتي، راح اشيلك من كل ذكرياتي وسميكي غلطة حياتي، ندمان على أكبر غلطة عملتها والغلطة هي انت لما دخلتي حياتي. حب كذب وجروح صعبي لك يا روح، غرام كله فتح بقلبي الجروح، كنت صادق معك بكل كلامي، كنت ما خليكي يوم تنامي زعلانة، وانا اتكسر اتحطم اتعتر اتغرب، ما عندك اهتمام، همك الشغلات الجديدة، همك بيت وسيارة، همك كله مال.